السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف ما قلت لكم في الفيديو السابق غنخدموا بزاف ديال لي بلان حتى نفهموا البلان غادي كيلاهو لي زانديس دو ميلر كيفاش كيتصاوبوا في خطره. بون غادي نبداو بالبلان الاول. غادي نبداو على بركة الله. ندير فحال هكا او ا او بي او سي ياك. من هنا وهنا ندير اش كا ال. هنا ندير اش كا ال. بون غادي نشوف هاد البلان هذا فين كيقطع لنا اكغيك. الوغ او ا كتساوي كي كنشوفو في النص، يعني ان او ا كتساوي واحد على جوج. او ا كتساوي واحد على جوج بوتيتا. الوغ و او بي كتساوي او بي اللي هو لا هذا الاكغيك، وي سي هذا الاكغيك، هذا الاكغيك يعني هنايا كتكون غلط. بون او بي كتساوي واحد على جوج الاو سي كتساوي الاو سي هي زد. او سي كتساوي واحد بوتي سي. الوغ بالنسبه لاو ا راه كتساوي اللي هي ديال اكس متوازيه معاها، يعني لانفيني ياك كما قلنا بوتيتا، يعني اش كا ال. قلنا كيخرج لنا المقلوب ديال هاد الاعداد، يعني لانفيني هي زيرو و اش او بي هي جوج المقلوب ديالها، والال هو واحد. الوغ لو بلان ديالنا هو صفر جوج واحد في هاد الحالة هادي. الوغ دوزيام اكزامبل اللي هو هذا، هاد ليكزامبل هذا ساهل حتى هو. كنخرجو او ا او بي او سي هاش كا ال. الوغ او ا فين كيقطع لنا اكس كيقطعو لنا في واحد بوتيتا، و او بي كيقطعو لنا في واحد، و او سي كيقطعو لنا اوسي في واحد اللي هو تبع الزد واحد بوتي سي، يعني هي واحد واحد واحد، يعني لو بلان ديالنا هو واحد واحد واحد. نخدمو عاوتاني على هاد لو بلان 3. هاد البلان هذا عاوتاني فين تيقطع لنا الاكس والايكغيك والزد. بون كنبداو بالاكس كيقطع لنا الاكس في واحد، يعني كنحطو عاوتاني او ا او بي، سمحوا لي مقاداش كمان، او سي فين كيقطع لنا او ا او بي او سي، وهنايا هاش كا ال. الوغ كيقطع لنا او بي في او بي تيقطع لنا او بي في واحد، يعني هي واحد بوتيتا. كيقطع لنا كيقطع لنا او بي كيقطع لنا او بي في اللي هو ايكغيك في واحد حتى هو، هنا واحد بي. كيقطع لنا او سي كيقطع لنا او سي في كيقطع لنا او سي في هادو متوازيين، يعني سي لانفيني انفيني بوتي سي. هادو كيعطيو المقلوب، يعني هنا واحد بلا هاد ا بي سي. هنايا هنايا زيرو، يعني لو بلان ديالنا هنايا هو واحد واحد صفر. ندوزو البلان الرابع. البلان الرابع عندنا عاوتاني او ا كنحطوهم هادو هما الاولى او بي و سي شحال كتساوي هاش كا ال. هادو اللي كيساعدونا باش نحددو لو بلان. الوغ عندنا او ا كنشافو اكس ديالنا فين كتقطعها، كتقطعو في واحد على كتقطعو في واحد اكزاكتومون، هو هذا واحد بوتيتا. الوغ بالنسبه لاو بي فين كتقطعو او بي، يعني تابع لنا الايكغيك. كنلاحظوا بان هذا كيتوازن مع ايكغيك، يعني او بي فيها صفر في ايكغيك تيتوازاو، يعني فيها لانفيني بوتي بي. الوغ بالنسبه لسي بالنسبه لاو سي فيها كيقطع لنا الزد كيقطعوا لنا في واحد على جوج اللي هو هذا، يعني كنديروا واحد على جوج بوتي سي تيعطينا اش كا ال. هاش كا ال اللي هو المقلوب ديال هادشي هذا
واحد صفر جوج. البلان ديالنا هو واحد صفر جوج. داكوغ. كيف ما لاحظتوا لي زوتر بلان قبيلات ما دازولناش من لوريجين، ولكن ملي كيدوز لنا البلان من لوريجين اللي عطينا اللي هو او اكس يكغيك زد كيمر لنا من لوريجين، كنديرو شونجمون دو غوبير كيما كنت خدمت في الفيديو اللي فات وقلت لكم بان تما كتكمن الصعوبه. الوغ لو غوبير ديالنا اللي غناخدو هو هاد لو نو هذا اللي هو لو بلي بروش ا لوريجين. الشرط ديالو خصو يكون بلي بروش ا لوريجين. الوغ كيجينا هنا هذه هي لو نو لو بلي بروش ا لوريجين، يعني تيجينا هنايا فحال هكا هكا. كيجينا هذا وتيجينا هذا هو هذا هو الشونجمون دو روبير ديالنا. هذا الروبير ديالنا الجديد اللي خديناه في هاد لو نو هادو، في هاد لو نو هادي اللي هي صفر واحد صفر. داكوغ. دابا غادي نشوفو فين كيقطع لنا هاد لو بلان هذا، فين تيقطع لنا هاد لو روبير اللي حنا بدلناه. الوغ بالنسبه لهنا كما فسرت لكم سابقا قلت لكم لو روبير ديالنا تيكون على هاد الشكل هذا ياك. ها هي اكغيك، ها هي زد، ها هي اكس ياك. قلت لكم ملي كيكون عندنا لو بلان تيتقطع لنا هنايا مثلا تيكون موجب، تيكون يعني داك الواحد او مثلا هنا عندنا مثلا واحد كتكون موجبه. مثلا في هاد الاكراك مثلا هنا عندنا ها البلاصه الموجبه ياك، هذه البلاصه السالبه يعني غتعطينا ناقص واحد. هنايا ملي غنلقاو النقطه هنايا ناقص واحد. علاش واحد كامله؟ لان هاد المسافه هادي كتشكلنا واحد، هاد المسافه هادي كتشكلنا واحد. داكوغ. الا لقيناه مور هنايا في هاد البلاصه، الا لقيناه مور هاد لو نو هادي اللي حنا حددنا، صافي دير ان هذه البلاصه السالبه. يعني مثلا عندنا حنا واحد كناخدو ناقص واحد اللي هي ان باغ. بالنسبه لهذا نفس الشيء كان عندنا كينتمي لنا لهذا مزيان. نفس الشيء الا كان عندنا هنايا هاد اللقطه راني فسرتها في الفيديو السابق ولكن كنعاودها لانها مهمه جدا. الا لقينا لو نو هنايا كنحطوه هنايا، لقينا هنايا تيكون سالب. داكوغ. ودابا داكشي اللي غنشوفو هنايا. بالنسبه مثلا ناخدو نديرو نكتبو بعدا لي بارامتر ديالنا او ا او بي او سي هادو اش كا ال ياك. بون هنايا عندنا او ا. نشوفو اكس فين تيقطع لنا الاكس، كيقطع لنا هنايا شفتو. يعني واحد ما تيقطعها لناش هنايا، هو كان كيقطعها لنا في شي نقطه هنايا غتكون ناقص واحد. يعني هنايا واحد بوتي ا. او بي فين تيقطع لنا اكراك، كيقطع نورمالمون كون كان هنا غتكون واحد. بما انه تيقطعوا لنا هنايا في البلاصه السالبه يعني انه ناقص واحد. ناقص واحد بوتي بي. او سي او سي هو الزد. فين كيقطع لنا الزد؟ تيقطع لنا الزد هنايا في واحد هنايا، ها هو في البلاصه الموجبه ماشي من هنا. داكوغ. يعني هنايا واحد بوتي سي. الوغ لو بلان ديالنا هو ان باغ ناقص هي ان باغ اي ان هي واحد ان باغ ان. الوغ هنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى لكم التوفيق والله يعاونكم. موعدنا ان شاء الله فيديو جاي باذن الله في